صباح الخير عليكم، صباح النور، صباح الورد والياسمين. صباح الخير عليكم انتم مستمعينا مستمعي راديو شمس Algérie، حاضرين معكم كي العاده. على بالي باللي طال غيابنا في هذا ال week-end هذا، وطلينا عليكم اليوم يوم الاثنين باش ندوزو معكم سويعه من الزمن هايله، وايضا نستنفعوا مع بعض ب les recettes وبكامل وش وجدنا لكم في هذه الساعه. بدون اطاله، نرحبوا bien sûr بحميتشا ووحيد اللي في العائده التقنيه، ونرحبوا ايضا بدون اطاله بالعذرات اللي هم حاضرين معايا. ومساء الخير نسرين، صباح الخير. صباح الخير. نقعد هكا شهر complet، هاي نقعد هكا. صباح الخير نسرين. صباح الخير. ça va؟ والله الحمد لله. صباح الخير نسرين، صباح الخير ساره، صباح الخير حميتشا ووحيد، ما نساكمش. صباح الخير كامل اللي يشوفوا فينا، ان شاء الله يكونوا كامل تسحروا bien، ان شاء الله يكون كامل ناضوا bien. مرحبا بكم معنا في راديو شمس، وان شاء الله تعجبكم l'émission تاع اليوم. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله تعجبهم، parce que déjà كاين les recettes وكاين ايضا حاجة جديده، ماشي كيما la dernière fois، حاجة واحدة اخرى جديدة دوك نشوفوها مع بعض مع نسرين. لكن قبل هذا الشيء نستقبلوا ولا نرحبوا بساره. واش راكي ساره؟ صباح النور نسرين، صباح النور نسرين deux. غير انا راني حيوية اليوم وانا شاطرة. راكي نشاط. صباح الخير لكل المشاهدين اللي يتابعوا فينا ويستمعوا فينا عبر قناة اليوتيوب راديو شمس FM و les réseaux sociaux تاع راديو شمس FM. ان شاء الله يجوز معنا سويعه مليحه، سويعه ينتفعوا بها ويضحكوا معنا شويه. Exactement، surtout يضحكوا معنا ثاني. Voilà، كيما عودناكم دائما يدخل معنا في التنشيط حميتشا اللي يدير البهارات كما يقولوا، زينة القعدة. حميتشا يتفضل مشكور. حميتشا، صباح الخير عليك حميتشا. صباح الخير عليكم نسرين. هذا وحيد اللي ما يعرفوش واللي مازال ما تعرفش عليه. كامل المستمعي راديو شمس، صباح الخير من عندي ومن عند حميد شاو اللي راهو حاضر معنا في الاخراج bien sûr، وكامل اللي راهم في البلاطو، نسرين نسرين وسارة. نسرين اثنين. نقول نسرين اثنين وخلاص. نسرين. اثنين، وحميد راهو يقول لكم يا ودي اليوم غير بعدوني وما تسروا، راك تسمع سونس ميري يهضرها من بعيد. ما تصرونيش. او غالبوا واقع اليوم. بصح لازم شكون يهضر لنا على واش هي مرتو؟ البوزلوف. ايه البوزلوف. Affaire بوزلوف. Voilà. والله ما على بالهم même pas واش يهضروا يا حبيبي. Non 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 non، parce que على بالنا، ورانا قبل ما ندخلوا البلاطو، ورانا la photo تاع الزوجة تاعو اللي نحيوها من هذا البلاطو، اللي راهي تشويلو ولا تشوط له في البوزلوف، je sais pas، على بالكم. يشويو بوزلوف. برك يشوطوا. وشنو حبيبتي، شغل غول، واش راك حبيبتي؟ صباح الخير عليكم. صباح البنات. النور. صباح الخير. صباح على كامل الخير. اللي يتفرجوا فينا، راهم يشوفوا فينا. تحياتنا لكم كامل اللي راكم هنا حاضرين ناظرين بالنواض، صاير داير صاير داير بالبوزلوف. ايوه بالبوزلوف، احكي نعم. لي واش. نحكي لك؟ صباح ربي جاي تسكي لي عليك. دبر راسك، دبر راسك، انا ما قلتلكش. العشية راح ندير les fossiles salés. Bon، حتى الحكاية تاع les fossiles، parce que من قبل كنا درنا un live وكاين بزاف les commentaires قال لك les fossiles يفطروا et tout، donc شغل الحلال بين والحرام بين. حميتو يقول لك نديروا les fossiles باش Salés زعما شغل يخلوا les fossiles فطروا، oui ال goût تاعهم جايين في ال salé زعما bien. يكونوا الدنيا Bien. بالموطار وكذا. كنت والله جيعانة، بنان. C'est bon، لا لا. خلاص. بنان، بصح وشنو شري les fossiles كبار هذوك ماشي. هادو ما يشبعوش، ما يشبعوش. Voilà. شطيحه fossile. والله de n'importe quoi. Oui، شغل في رمضان كامل الناس اللي ما كانوش، استغفر الله يا ربي، ما كانش على بالهم اصلا ورايس هذا côté دين، يولوا يفتيو les fossiles حرام. Il faut pas déconner quand même. شغل les fossiles مانيش دايرتهم في mais rouge à lèvres peut-être، rouge à lèvres كان حتى واحد فينا يدير rouge à lèvres parce que capable تفطري، et encore دوكا ولا ال mat et tout، ما تقدريش. حتى في rouge à lèvres. اه donc voilà، هذه تاع الحلال وحرام، الواحد برك. حتى كي زعما كي ديري نقولوا fard à joues تاع زعما تعطي une bonne mine، ولا يقول لك دايرة ماكياج هاي فاطره. Non، كاين ابعد من هذا. هي اصلا الماكياج علاش genre علاش ما علاش يفطر؟ ماشي يفطر، ماشي الماكياج يفطر، هو اللي يفطر. Genre c'est juste كي واحد C'est attirant. Voilà، كي attirer l'attention. هو هي de préférence يكون maquillage calme، maquillage discret، maquillage ماشي n'importe. يقول لك حتى انا parce que بعثوا لي ثاني des commentaires et tout، قال لك حتى الريحة تفطر. Oui. Oui كاينه. هذه ما على باليش، بصح يرحم بابك كيفاش تقعدي حميتشه؟ انا ما نقدرش. يرحم بابك الريحة تفطر. يقول لك الريحة فتنة هكا. نعم. وكيفاه ما تغسلي ما هي ويا نهضروا شوية نفهموا بزاف. دوكا حنا ما راناش اهل اللي oui بصح لا لا اسكتي صافي. ماشي انا نسرين. يعني شرشيلك. شرشيلي حميتها. بدلت بلاصة ولا تشرشي لها. كمل. ما راناش حنا باش زعما نقولوا هذه ايه وهذه لا، لا هذه يجوز هذا لا يجوز. حنا ما دخلناش في الناس واش راهي دير. صح. كيما قالت لك نسرين c'est juste زعما éviter parce que زعما يقول لك زعما تفتن وكذا. هي ما على باليش واش من الفتنة، هي دايرة كي 4 تاع الصباح دايرة الريحة، ما فهمتش انا كيفاش حنا تفتن بحبه لا خيار، ما فهمتش كيفاش حنا تفتن بحبه خيار. راكي شايفه شغل هي sans maquillage ويبان لك جعفر وليد حومه داير الريحة، كيفاش تفتن؟ L'essentiel bref خلينا في الصح. Les fossiles تما شغل هذه اللي قالت les fossiles تما شغل ما عباك باللي des fois عباك ماشي abuser، قوليها بصراحة ما عندها حتى معنى هذه اللي هضرت، ما عندها حتى معنى parce que abuser شوية زعما شغل قاستها ما راك abusé شوية، non ما عندها حتى معنى dès le départ. صح. شغل les fossiles اكي دايرة les fossiles في رمضان ناكل من عيني كي يلحق رمضان خلاص نموتوا كامل ما نولوش. صح ماشي à ce point بعدا non. على سيره رمضان وعلى سيره الفطار وعلى سيره الماكلة et tout حميته قلنا واش قضيت البارح؟ Bon انا البارح غلبني رمضان. غلبني رمضان في الاس. هلا في الاس خربتها بالك في الكوزينة البارح. خربتها في الكوزينة. لا والله والو. واش طيبت؟ احكي لنا. Non ديت الطفل مع الولد ال vaccin. ومع ذاك جزنا ال marché، انا والمدام. وغالبني رمضان. قلت لها لازم شفنا الدوار الله الله هكا معلقه هكا يا تشكتشك وتقطر بالماء هكا، وهذاك السيد هكا يكاريسي فيها في الدواره، راكي شافها سرين شغل يتوشي فيها يكون نقية هكا ما ويغزر فيك بدون تعليق، ويغزر فيك بهذيك الغزره هذيك تاع بعينيه. انا ما parce que ما نحبهاش. ما نحبهاش. ما تحبيهاش سكتي بنينه. يبدا يشوف فيك بهذيك النظرة تاع ارواح شريني شوفك نعرف انت تقول له راني جاي شريني. وبعد تلحق تماك تشري دواره بالغرنوق الله الله نقيقي هكايا. لا شحال شريتها؟ 100,000 100,000. كيفاش 100,000؟ 100,000 دواره غرنوق، 100,000 بوزلوف بالرجلين. واش من marché رحت ليه؟ كاليتوس. معليش دقيقة بك اسمح لي برك حميته، كاين واحد ال marché يعني نحب نقول لهم كامل. Bon تعطيش معي سريع. الو الو خليها تكمل. الو oui السلام عليكم. الو ça va الحمد لله، وانت؟ الحمد لله الحمد لله. شكون معنا ومن اين؟ معكم اسيا مشريه. اسيا واش راكي اسيا؟ واش راهم الناس مشريه؟ Ça va الحمد لله اختي. اسيا كنتي تسمعين فينا؟ انا فيكم، انا عندي الحس خشاني في الخدمة. راكي في الخدمة؟ واه. تما راح تخدمي ولا جاي تعيطي لنا؟ لا نعيط ليكم normal. واش راكي اسيا؟ جاي تعيطي لنا انت؟ اسكتي صافي. اسكتي واسكتي؟ قالت لك ساره اللي سكت، شوفي معاها اللي سكت خلاص. انا حبيت نلحق على هذا الشيء خلاص خدت لي السكسي اللي سكت. طب نساليكم بالله. اسيا اروى اكي فيكسيتي لنا الطفلة. اسيا تدخلي للسكتي اكي شوكيتيها. الو اسيا شوكيتيها صار. انا كنت مع حميده ما كنتش معها. لي على صاحبتي قلت لها السكتي. خلعت على بالك غادي نقول خلعتيني. يخ واش راكي يا اسيا؟ واش راه الناس مشريه كامل؟ لاباس الحمد لله كاع مغايا. كيفاه راكي مع رمضان اسيا؟ عيانه شوية. غالبك ولا غالبتيه؟ راه غالبني تاع بصح. باينة بليك وغالبك. والله لا غالبني تاع بصح، كنت مينه نقصني. شفتي حاجة مليحة. لا بصح شوية ماشي كاع رقيقه كنت مذوبه غاية. هيا bien c'est l'essentiel. Alors اسيا قولي لنا كاش طياب كاش ماكله كاش. والله ما طيبت، ما دخلت الكوزينة ما والو، المواعين والصاي ورقاد. حاله شكون يطيب لك؟ لا كان يطيب، كاين اختي كاينه ماما. ماشي مزوجه انت؟ الله الله، حمدي ربي حمدي ربي اسيا. تسمى انت الماكلة والرقاد. ماكله والرقاد، راني مبكر. وهذه زعما دايرة demande وحابة نتزوج وفارس احلامي. احلامي. تسناي فيه فوق العام. الجايحات هما اللي راهم يتزوجوا، ما تزيدنيش خليني. كيفاش؟ شنو؟ الجايحات هما اللي راهم يتزوجوا، ما عيط نطيب نقفز ما كاين والو. ايه قالت لك الجايحات هما اللي راهم يتزوجوا. لا لا، كل واحد مكتوب واسيا كل واحد كيتشري عليهم. شوفوا معاها البنات. لا لا، على بالي على بالي، ما عيط نبين في روحي ما كاين والو. جايحه و fière. ديرين. المهم درت الدار. Non non non، c'est pas كل واحد كي يجي مكتوب، voilà كي يجي مكتوب يجي. كلشي مكتوب، حنا كاتب. Voilà voilà. Alors واش طيبت ماماك؟ ما على باليش راني في الخدمة والله ما على بالي. لا لا البارح. البارح؟ طيبت صحة الحريرة، باينة الحريرة تاع الغرب. درت الزيتون في الكوشة. الزيتون في الكوشة، واحد الناس ما يحبوش الزيتون donc كديري على الزيتون. في الكوشة؟ في الكوشة يجي في الكوشة. اي والله في الكوشة، ماشي الزغلي والما يغلي. لا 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 لا. ايوا ولد الزغلي والما يغلي، هذيك هي الجايحة اللي تزوجت. انا هي. زوجوها. Direct على بالك. اسيا بقوة، اسيا وسلينا. راهي في الخلاط، راهي في الخلاط. جدي شنو انت في الخلاط؟ ياك انت قلتي لي هذيك جايحه، انا علاه. شفتي اسيا؟ اسيا دوك بلوكيك في فيسبوك. اي بعد فيها على راسها حميتشه. ما قلت والو، انا هضرت اسيا، ياك انت كي تهضري اسيا. ايوا صح، انا عاقل. شكون هذا؟ شكون déjà؟ شكون هذا؟ ما كانش كاع. السلام عليكم. صح كيسموك حميشي ولا كيسموك؟ Oui حميشي c'est ça. حميتشه. حميصه. انا هذاك القلب اللوز تاع رمضان، هذاك البنين، هذاك القلب اللوز تاع رمضان. يا عمري على قلب اللوز يا عمري، قولي ها ما تحشميش. لا ما نحشمش يا صورة، ما نحشمش. قولي لنا واش نقول لك؟ واش ديري؟ واش راكي تخدمي؟ واش ديري؟ نخدم في واحد الشركة تاع امارات. ايه صافي العطل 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 الدراهم. والله لا احي على الدراهم اللي تدخل تخدم تخدم تخدم، راهم حاسبيني في شركة الامارات بلي ندخل وهما يعطوني في الدراهم. بصح قولي لنا شحال تخلصي؟ شحال؟ 4200. الحمد لله الحمد لله. 4200 راكي في الاس. صح ماشي فايته هذه كسوه قاعدة برك دير 4200، والله غير ça fait plaisir. والله الحمد لله يا ربي. قاعدة برك. كيف قاعدة نخدموا؟ ويا كي تخدمي ماكش تهضري معايا، انت كي قاعدة تهضري معايا مشاركة في راديو شمس FM، تستنى في بوقالتك تقولي لي نخدم. كملنا ونقعد انا نقدسوا. واش ديروا اسيا؟ وتكملوا. روح قولي. نخدم نكسموه البيض. نعم. البيض تاع الحبار، هذا البيض تاع الحبار، هذه شركة تاع امارات تاع الحبار. البيض تاع les œufs البيض تاع الحبار، تاع الكروفات. الحبار. D'accord. نقية ترقميه تزني فيه. وغالي البيض هذا. هذاك قالك يخدموا واش يخدموا به؟ سحوره؟ لا واش يخدموا به؟ ضحكينا معاك اسيا. وحده قالت لي شنو كتخدمي عن البيض الحبار، قالت لي راني نحطوه بالدراهم ما لقيناش يخدموا به، مش عارفه يديروا به والله ما على بالي. ايه سحور. انا فاش نبيعه وقيله غادي نبيعه ونعطيه الغاشي باش يتزوجوا. شحال يدير؟ لا ما يبيعوهش، يخدموا به هنايا. واش تخدموا به؟ يخدموا به يتاجروا به السعوديين باش ما يسمعونيش. يخدموا به السعوديين هما يتحقوه. D'accord. يخدموا به السعوديين. اسيا ومن بعد بعتي لي في privé واش تخدموا به. لازم نعرفوا، لازم. ايوه تبعتي لي في ال privé، ياك على بالك الفيسبوك تاعي. ما تسمعش ولا شنو؟ ما تسمعش، c'est confidentiel. يهبط واحد تاع privé. لا لا سرية. اسيا رانا في ال privé دوكا، انا غير انا وياك. يوم على انا وياك. غير انا وياك، ويا اسيا. ايه تما تبيعوا البيض للسعوديين؟ لا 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 ماشي هكا، ما نبيعوش السعوديين. هاد الشركة هذه تاع السعود تاع القطريين هنايا حاطه في مشريه، بعيدة على مشريه. هما جايبين الحبار هنايا. وعندكم البسانات وكذا صوالح. لا هذه في واحد البلاصة ما نقدش نوريكم، بلاصة خاوية غير الخلا ما كاين والو غير صحراء. ما عندكمش البسانات وكذا. وشوف هاد البلاصة غير صحراء، هاد البيض الحبار يولد ديك البيضة نقيها، ما نقدش نفهمكم خاصة من هنايا. خلاص معليش ما تقوليش ما تهضريش. قولي لي واش طيبتي البارح، ما ذاك في ال privé قولي لنا واش طيبتوا البارح؟ ما طيبتش انايا. واش طيبوا؟ واش كليتو؟ سلطة وصاي، حاجة خفيفة. وشنو؟ شربه وسلطة وصاي. مالك الصرفي يا صاحبي، الصرفي وش بيكي هذا؟ عاوني داركم. نقعد ما ياكلوش، ما كاينش اللي ياكل. كيما ما كاينش اللي ياكل هذا الصرفي، انت غابلتهم قاعد تقولي ما كاينش اللي ياكل، لقاو الماكلة ياكلوا. الدراهم راني دست فيها من لايم. اكيد دسي فيهم فوق. مالك هذا مالك؟ والله ما درت فيها حاجة، والله ما عندي ضمير دست كاع الدراهم كلشي تروح في الماكلة واللبسه، هذا ما كان. شفتي oui كامل c'est le cas الكامل الناس. Alors كلش غالية، كلش غالي، oui كلش غالي. Alors شوفي بلا ما نطولوا عليك في الهضرة، ما كاينش مشكل. الله يسلمك ربي يخليك. نقراو لك بوقاله ديالك باش نخلو ثاني المجال للناس. البوقاله تكون على حسابي. روحي بوقاله من عند نسرين. عقدي الحبار، عقدي. راني عاقده من اللي زدت وانا عاقده. عقدي الحبار، الحبار. عقدت على الحبار، على الحبار. ايه بالك عقدي ونوي اسيا. عطي لها البوقاله في الاس. اكي واجدة، عقدتي déjà. شنو واجدة؟ قولي لهم يسكتوا باش نسمع بوقاله. خلاص حبيبتي قالت لك خليها تسمع البوقاله. والله ماني ساكت. على بالك دوك كي قلتي لي قعد هكذا. حبيبي مش هسكت، خليني نسمع. حبيبيش قالت لك حبيبيش دوك حبيبيش. جاتكم على 16 انتوما فرحانين. فيك وش تزيد. حموشتي خليني نسمع بوقاله. ايوا الو مرت حميتشه. خلاص بلا ما نعطيك بوقاله صاي، خلاص هذه هي البوقاله صاي. خلاص راكي عاقده اسيا؟ انا عاقده من بدوني عاقده. ايا خلاص بسم الله بديت وعلى النبي محمد صليت، ولك يا اسيا هاد البوقاله نويت. بلا عقل بلا عقل، ماشي تكمليها يأذن بلا عقل صار. خلوها تسمع البوقاله. نسرين هيا سمعوا بوقالتي مالكم. هيا راح بلا عقل. يا شمس الضوايا يا العالية في سماك، لو كان صبتك مرايا وشوف وجهي بضواك، يعود ربحي وغنايا ويقسم ساعدي ذاك. شابة عجبتني بزاف بزاف بزاف. شاب على حسابي شابة، ان شاء الله يعطيك ان شاء الله يا ربي يسقم لك سعدك، وان شاء الله يكتب لك كما يقولوا فارس الاحلام كما قال هاي مكتوبك ان شاء الله. ان شاء الله ما عليك تنقي ديك الحبة تاع حبه تخرج لك حبه حبار كبيرة تزوج بها. والله لا تخرج نقيها قلبي نقيها من قلبي. très bien ربي ينورك اسيا، يعطيك الصحة على الاتصال. امين ربي يخليك. صحة فطورك اسيا. صحة فطوركم ربي يخليك. Alors حميد تقول لي ايه دخلنا oui دوكا جيتي لعندي. كنا في ال marché، كنا في ال marché. اسكت. لا ما قلنا، انا قلت له اسكت. لا قلت له انا اسكت. استنى دقيقة، كاين واحد ال marché حبيت نقول لكم عليه، ما تهضريش اللي يحب يقضي من تما. ال marché تاع بجراح، خلينا هذيك باين كل حاجة بنص سومه. كلش non ما جاد. البارح كنت لتما. وشنو بنص سومه؟ كل حاجة بنص سومه. عفسه تاع 8000 هنا تصيبها بالخادم تما 2500 3000. صح. لا même نبيل قال لي البارح. لا صح. انا البارح كنت لتما باك قالوا لي عليه ça fait longtemps ما روحتش جوغ جيني زعما شغل انت مارقه هكا زعما. علاه وشنو؟ كان قلت لي لازم نقول لك وين تروحي كاع وين تشري رخيص. ما نعرفش وانا نتعلم. ما نعرفش وانا. وانت يا استنى، وانت رحت البارح مع مرتك؟ oui رحت لل marché. قلت لك نحكي لك على اللقطة تاع كي كان السيد حكيت لنا خلاص فوتها خلاص هذيك. لا كي كان يكاريسي في هذيك الدواره هذيك وهي تقطر هكايا وهو يشوف دواره تكاريسه. كاري bien sûr. اسمع مشيتها 100000 100000 ياك. خليني نحكي. خليني لازم تسمعيني لازم ب les détails. انا لازم نحكي لك، لازم تعيشي اللحظة. راه هاي يا سيدي. حاكم هو الغرنوق ينفخ فيها، والغرنوق كيتنفخ باش يشوف الا فيه زعما les trucs. ما كينفخو ويغزر فيك بال répétition هكا بال slow motion هكايا، وهذيك غرنوق يتفشك. ساره. ومن بعد كي يشوفك يدير لك هكا براسو تاع ايه هذا هو مليح زعما شغل. روح ديه. والماء يقطر هكايا مع الدواره هكا، الدواره الشابة وكبيره والشابة. ما على باليش علاش تشهيكم الدواره نشوف. انت بن عكنون ما تقدرش نفهموك انت، ما نقدرش نفهموك، لازم ترحلي. بصح خلاص يعني شوفني دواره ني بوزلوف ني والو فيك الكبده وهذه بن عكنون كانت اللحم. تقصراين بن عكنون قريبه. شنو تقصراين؟ ساكنة في براقي يا خويا، عايشه في براقي، متربيه في براقي. ما نحبش الدواره، ما نحبش البوزلوف، نص الكبش كامل. لا انا البوزلوف ناكلو ما ناكلش. بصح شنو ما لازمش نجم ريحته. نوضو ني هذاك القلب تاعو ني لا والو والو ما عنديش مشكل يا عمري والله ما كاستي. شفت كيفاش حميتها ماشي غير بنت بينك. كيفاش عاوديها بنت بينك؟ كمل. شحال نستقبلوا مكالمة. Allô oui bonjour. Oui bonjour. Ça va tranquille؟ Tranquille الحمد لله. شكون معنا؟ خلينا نكملوا بالفرنسي. انت انا شكون معانا direct؟ À qui j'ai l'honneur؟ Racha. Racha de? Pardon? Racha, t'habites où? À Paris. Ah, Paris, 9-3. Oh, c'est le Milan à l'écoute. Pas 9-3, parce que c'est Paris, c'est pas que 9-3. 73 75. حميتها خلي المرأة. نشوف quel département 75 ولا 60. 60 d'accord. واسمها؟ رشا. Ça va Racha؟ الحمد لله. Tu fais le carême Racha؟ Ah bien sûr, أنا مسلمة. Ah on sait jamais, normal hein. Bah ici il y a des gens ici au bled ils font pas le carême. Oui. على بالي كاين partout. Oui voilà. Alors là زعما on dit au غربة c'est. يا خويا أنا نصوم. يا عمري oui هذا هو الصح. T'as quel âge Racha؟ J'ai 30 ans. الله يبارك. Mariée هي في الحق 31 ans parce que dans on est combien aujourd'hui dans parce que le 29 mai je vais avoir mes 31 ans. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. كملوها كملوا joyeux anniversaire to you. Bravo كيف تقولي ليها. رشا مرحبا بك رشا. وفيك الله يسلمك اختي. واش راكي لاباس bien؟ الحمد لله الحمد لله. كيفاش راكي، كيفاش راهي الاجواء تما في باريس؟ Ben en fait ما على باليش، انا غير في الدار نفوت في رمضان pour l'instant وحدي. Voilà. كيفاش c'est difficile وحدك هكذا طابله وحدك؟ بزاف trop. C'était prévu نهود نفوتها في البلاد mais راني عاد كي طلعت ça fait déjà 20 jours ملي طلعت. Je vais pas faire les allers-retours, les billets c'est gratuit. Exactement. Vous êtes mariée Racha? Oui, tu peux dire. Vous avez des enfants? Tu peux dire. Attends, comment tu peux dire هذا؟ حبيبتي لازم يدخل في هذا. Alors Racha, t'as les papiers Racha? Quel papier? Les papiers de papier circulation, la résidence, la pièce d'identité, ton passeport rouge. عندي الكوا الجزائرية, je m'en fous moi les papiers français. Non non non, t'as la nationalité française ou pas? Ah oui, bien sûr. Ok, on va se marier quand? Mais écoute, باش ما نكذبش عليكم ما زدتش في البلاد، ما زدتش في فرنسا، زدت في البلاد mais j'ai la nationalité française. Ah très bien, oui, كيما راهم يديروا كامل. Oui, dis-moi Racha, dis-moi. يا Racha, dis-moi. Avant نكذب عليك, avant كنت في ال résidence mais maintenant. Racha. Oui خويا. Dis-moi, on va se marier quand? Dis-moi. او naviguer les papiers او naviguer. او جاك من الاخر رشا. Après Ramadan. ما بغا يدير l'affaire. Après Ramadan. قولي لنا رشا. Non, je rigole, je rigole رشا. رشا. نعم اختي. رشا كيف واش طيبتي البارح؟ البارح درت les vol-au-vent، درت Agression, question standard بلا agression. واش طيبتي البارح؟ درت فلفل، salade، واش ثاني encore؟ درت salade de fruits، bon هادي ماشي مع الطياب mais bon درت salade de fruits، un flan vanille وخلاص والحمد لله. الله يبارك. هادو كامل كليتيهم وحدك؟ لا ماشي وحدي، j'avais des invités البارح. Alors اليوم ما غاديش ندير بزاف صوالح parce que راني وحدي اللي بقات على البارح. Je vais chauffer, je vais Voilà, très bien. Il faut pas gaspiller, voilà. Voilà, il faut pas يترمى عباك حرام. رشا ما قلتيلناش رشا les origines تاعك من وين؟ جزائرية. منين؟ وهرانية. الله يبارك. باينة و 31 ورحت تقفل 31 وهران. واش حبيت تقولها حميدة؟ رشا واش درتي، شوربة ولا حريره ولا soupe d'escargot؟ البارح درت la شوربة parce que j'ai une copine ما تبغيش la شوربة. يا يما هاي بدات تطرطق علينا. هاي رشا la شوربة بك رجعتي لي حاجة كبيرة. la شوربة على بالك. شوربة هكا بالشام. La شوربة بك حسيتها عبسة كبيرة. Eh ben ce soir je vais faire la شوربة moi aussi hein. لا حريره راه لا حريره. Non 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 الحا ما يتقالش en français. لا ريره لا ريره. والله c'est grave. Ouais, c'est grave, je vois, ouais. اسمعي حنايا الراديو تاعنا ماشي كيما les radios الاخرين، حنا شغل مهابل جماعة تاع مدبرسين لقطوهم حطوهم في la radio. انا مهابل ونبغي بزاف الناس اللي يضحكوا بزاف parce que انا نعاون نضحك يحسبوني مهبوله. Oui شوفي رشا دارونا casting شغل خيرونا اللي ماشي مهبول ما يتركريتاش. لا لا راني مهبوله معاكم مرة. هاي très bien très bien رشا. Alors رشا وقتاش تجي تطلع علينا؟ وقتاش راكي هابطة للجزائر؟ Normalement اذا كتب ربي bien sûr ان شاء الله soit يومين قبل رمضان soit العيد. العيد لا لا العيد جانا واقيلا. Très bien. Eh ben لا جيتي وجابتك الطريق للجزائر ارواحي ضربي لينا طله. مرحبا بك في راديو شمس. الله يسلمك ان شاء الله bien sûr. ربي يخليك ربي يعيشك. Oui هكا تلقينا هكا من الاولاني حتى الاخراني كاع في la radio اللي دخل la راديو شمس كامل نضحكم تكسيش راسك. انا نبغي غير الضحك. هذه هي. على الناس mais نضحك على روحي، نضحك مع الناس وعلى روحي، بصح ما نضحكش على الناس. يا très bien, oui c'est l'essentiel, oui c'est l'essentiel. نعم. Tu travailles? Oui. Tu fais quoi? Je travaille en noir. Ah, en noir. Donc, ça paye combien? Pardon? Ça paye combien? Quelle question? Ben, en fait, je fais massage brésilien, botox, je suis coiffeuse. Et ça dépend. Ah, c'est bien. كل نهار وكيفاه. Ah, c'est bien, c'est bien. على بالي بلي في l'Europe شغل ال métier اللي يجيب كيما يقولوا دراهم بزاف c'est ال maquillage et la coiffure. D'ailleurs كنت نتبع les reines de انا الماكياج ما نعرفش نماكيي، انا الماكياج نحكم وحده شابه نردها affreuse parce que je sais pas faire maquillage. Déjà انا ما نعرفش نماكيي mais les cheveux oui. انا ال contraire، انا نعرف ماكيي mais الشعر يجيب ربي. Donc الماكياج اسمعي رشا نطلع نديرو حانوت كيف كيف ولا باش نقولوا salon de beauté. والله العظيم كنت باغي ندير هذا، جاني un projet باش ندير un petit truc الا كتب ربي ما نعرف نشوفو pas pour l'instant un petit truc في بوسماعيل ان شاء الله. Oui لازم la pub بزاف هنا parce que كاين la concurrence هنا، كاين la concurrence بزاف. Donc mais حاجة مليحة انايا نقول لك bon courage ان شاء الله، ديري واش حبيتي كامل ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي. Alors رشا اللي تعيطنا عندها surprise ولا un petit cadeau اللي هو بقاله من عند نسرين. سمعي البقالة مع لا ماشي انا عندي لا نفهم العربية، علاش تقولها français؟ نفهم العربية. لا شوفي رشا عندي انايا deux jeux. الاول genre لو كان يخيروك jus d'orange jus d'orange تاتشينا deux jus الاول jus d'orange تاتشينا جاتني كنت حنكملها من بعد حبستها. شوف frites omelette بالبيض. الاول لو خيروك genre اذا خيروك، وال deuxième الغاز. Donc قولي لي انت واش تخيري تحبي. واش نخير عاوتاني؟ كاين deux jeux voilà deux choix. كاين يا اما لو خيروك يعني يكون يخيروك ولا الغاز، يعني خيري واش راكي حابة. كان يخيروك الغاز ما نفهمهمش بزاف. D'accord قلت لك français لو كان يخيروك تقول لك هاد le jeu من بعد تقرا لك ساره بقاله. لو كان يخيروك زعما imaginez نتيا رشا نتيا يعني المرفهه كامل هنايا، mais بصح en même temps يكرهوا كامل الناس. جيتي مرفهه بزاف au même temps يكرهوا كامل الناس. انا نحبها ولا والله غير نحبها. استنى. يخليها ماشي la question ليك. ولا مرفهه كاع يكرهوها. استناي استناي، انت شتي واحد عنده العاطي يكرهوه، c'est pas logique, c'est pas logique. Non, c'est pas logique. Laisse pas finir. Non, c'est pas logique. Si, c'est logique. اللي عندهم دراهم يحبوك على دراهمك، ما يحبوش. خلينا نفهم. شافي رشا، اسمعي لي اسمعي لي، تكوني مرفهه بزاف. ما تكوني مرفهه بزاف رشا au même temps ماشي شابه كاع، ولا تكوني شابه بزاف والناس كامل يحبوك mais فقيرة، ما عندك والو. خيري اختي، الفقر ماشي عيب. با اسي با ماشي شابه نعيفكم. لا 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 لا، ماشي شابه. عندها الاورو في الجزائر، باك يولي بزاف الاورو في الجزائر. والله والو، نقول لك انا شحال toucher 500 اورو في الشهر ونخلص ال loyer، tu veux la vérité، نخلص ال loyer 600 اورو. فهمها. في باري. Oui, c'est cher ال loyer، راكي مليحة لقيتي 600 balles باري. ندير الخدمة en noir، هذيك 500 اورو زعما déclarée. ما تلحقيش، impossible. الحمد لله يا ربي، ما عنديش villa piscine، عندي un petit T2، الحمد لله. والله غير نوصي عليك mes amis لي كاون باغي، والله غير شوف يتهلاو فيك في الاس. الله يسلمك. يشوفوا لك الصالون de انا نهضر معاك sérieux، يشوفوا لك الصالون. عنده صحابو رشا. كان salon de coiffure، salon ماشي تحريشه لتما كلها، ولا تولي تخدمي واش تعرفي ديري les coiffes ماشي ماكياج. انا spécial non، انا spécialité lissage brésilien، pose d'extensions، kératine، botox. اه c'est bien, c'est bien. D'accord. والله غير je te fais signe. والله je te fais signe. Mais en fait, انا ما نبغيش نديكلاري parce que si je déclare, ben je perds tout, quoi. Ouais, على بالي tu vas payer les impôts, etc., etc. Ouais. خلاص مدام، كيما يقولوا انت اللي دراهم يديروا طريق في البحر. راشا، donc même مزعوقه تقدري ديري تروحي تبدلي وجهك وتولي شابه. Bien sûr, bien sûr. Tu crois كاع les stars شابين؟ Mais كيكونوا الدراهم، كيكونوا bon, je sais que الدراهم ماشي هما كاع الدنيا، mais كيكونوا الدراهم تولي شباب، تولي كاع الدنيا. مايكل جاكسون ورد روحها. Non non، رشا رشا رشا، معليش، انا معليش اعطوني دراهم ونبكي داخل فيراري، معليش يكون ال moral هابط داخل فيراري نبكي ونندب، معليش. Après des fois تشوف صوالح franchement وفاتوا عليا انا، des fois تقول نعرفوها دراهم parce que j'ai vécu. انا كان كي يكون كاين دراهم تقولي نعرفوها. صح. Ouais. ايه، كما يقولوا للبيوت اسرار. Donc c'est vrai، كل واحد وش عاش في الدنيا. على هذه الهضرة t'as gagné avec nous une بوقالة de la part de Sarah. Allez, vas-y. عقدي ونوي رشا. بالفرنسي، قولها لها بالفرنسي. لا كلها oh, arrête. Arrête حميتشا، laisse-la tranquille. Non، بالفرنسي تصدق، بالعربية ما تصدق لك رشا. واعرين واعرين بوقالاتهم français. C'est bon رشا. ونسيت، البارح قاتلي درت قلب اللوز، درت واحد القلب اللوز. قلب اللوز، يا le cœur de de اللوز. Le cœur des amandes. Des amandes, voilà. Voilà. C'est bon رشا. باكالوس. الو. Oui. نوتيلا. C'est bon، عقدتي؟ قلب اللوز نوتيلا. يخلي دوكا تقول. نسينا نسينا، عملنا في الكواليس. تفضلي ساره، تفضلي. Pardon رشا، pardon، قلت لك واحد خيط فيها ما صحيح، روحي. بسم الله بديت وعلى النبي محمد صليت، وليك هاد البقالة يا رشا نويت، يلي جاية من العين وبيدك مليتي السلة، سبحان من عطاك الزين وزاد في بهاك ذيك الحله. يا يما يا يما، شابه بزاف البقالة ديالك. عجبتك رشا؟ هذه بلا بوتوكس. هذه simplifiée. كيراتين. يعطيك الصحة رشا على الاتصال، ربي يخليك. الله يسلمك، merci beaucoup. Merci beaucoup رشا، merci beaucoup. صحة فطوركم. الله يسترك. روحكم، gros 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 bisous. ميرسي à ربي يعيشك، ميرسي. صحة فطورك رشا. Bonne journée. Bye bye. Bisous. Allez, ciao ciao. Coucou. علاش راك تهبل في الغاشي؟ علاش؟ On enchaîne les appels, oui. نسرين مقبيله كي كانت تهضر على نهضروا دوكا les Indiens، انا هضرتي تهضري. راح. حميد شاف غالبو اليوم، شوف غير ما تدوريش. انا remarquيتي بلي كل ما نهضر مع les clients. يضحكوا. C'est pas des clients حميتها. شوف اللي راك صاير. قلت لكم بلي كانوا غالبوا. راك تحسسني رانا ندخلوا دراهم، حكايتها les appels وانا نعطي لهم بوقالات. Oui, c'est un client، ما ذاك après في ال privé حاجه. C'est des auditeurs، c'est des auditeurs. ما في ال privé تبعتنا شويه اورو، ماشي راسها تاعنا. واش كنتي حتقولي؟ خليني نهضر، كملت انا باش تقول. Mon Dieu. كملي كمل. كملي. Oui ناجيه، ما تقلقيش روحك. كمل. قلت لك remarquيتي باللي كي نهضر انا معاها تبدا تضحك، كيفاش قلقت انا نقلقهم؟ لا لا، انت لقيتي واحد يتقلق يضحك. لا لا، من الحشمه يضحك normal. لا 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 لا، في رمضان يا يضحك يا يبكي، ما كاش. ما كاين والو. دوكا تقدري تهضري سرين، تفضلي. كي نتفكر اش كنت معليش. أزنا عندك. شوفي، شفت كي قالت من قبيله جوغ تزين الوحده ماشي شابه، خطره شفت publication في الفيسبوك دايرين la photo تاع ريانا قبل كيما قالوا ما قبل التحلاب، ودايرينها مور ما ترفهت، جوغ مور ما تشهرت. Ça n'a rien à voir. Rien à voir. Après من تحت هاد ال commentaire قال لهم يا ودي انت ماشي شباب، انت فقير. Oui exactement، oui، parce que دراهم دوكا ولا كاين كلش، كاين تاويل. Voilà، تبدلي وجهك كاع، تنحي وجهك ديري وجه واحد اخر، vraiment برك دراهمك، parce que la chirurgie esthétique ça وتشوفي bon سرين ça coûte. سرين كاين وكاين، كاين اللي بدراهمو ما يوليش شباب. لا لا لا، la majorité كاع ولا شابين. انا نقول لك كاين بدراهم. لا لا لا، كاين des artistes تانيت كيما bon سامر حسني، كيما شتيهم كيفاش كانوا. كاش نهار نجيبوا لي avant تامر حسني. سمعت سامر حسني، شكون هذا سامر؟ هذا تامر حسني. كاش نهار نجيبوا des photos avant et après تاع les، عبالك ماشي غير catastrophe للهيك كيفاش كان. Par contre كاين des artistes ولا des comédiens ولا كانوا شابين بزاف، voilà يروحوا يدناو وجههم ومن بعد يتخسر. كانوا شابين وخسروا. Oui، بالك ال visage ما يتحملش. صار دقيقه بك. الو الو الو، انا نهضروا مع الناس، صار دقيقه. الو Bonjour. الو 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 Bonjour. يا هضري يا صاحبي. صباح الخير. صباح النور. لاباس bien، كي مليحه؟ شكون معنا؟ الحمد لله بخير. والله غير صباح. معك نور. نور من وين؟ من وهران. من وهران؟ Oui. وهران. كي راكي نور غاية؟ الوهران حضرت بقوة لهنا. صح، ناس الغرب. كي راكي نور؟ الله يسلمك، لاباس الحمد لله وانت بخير. شحال في عمرك نور باه نعرفوا كيف نحكوا معاك؟ 25. الله يبارك. صغيوطة. عمر الزهور. قدينا. مزوجة. مزوجة célibataire. لا célibataire. Célibataire. مازال مازال مازال. سواد السعد، هذا هو سواد السعد نور. Non. علاه مسكينة، علاه. مور البوقالة هذه تتزوج، سكتوا انا ن préparer في البوقالة، انا البوقالة تجي غالية بزاف تتقام لك. لازم تخلصي على بالك. قولي لنا نور، تخدمي كدا، دخلي الكوزينه، ديري عفاسه في رمضان، احكي لنا كيفاش جوزتي رمضان، كيفاش جاك رمضان صعيب ماشي. خليني نهضر نور. La matinée كاع la journée au travail، une fois terminée la cuisine nous attend. بدا تطرطق علينا بالفرنسي نور. Vous travaillez en quoi نور؟ واش تخدمي؟ Agent administratif. نور هذوك كنا نهضروا معاك في من باري، كان لقيت نهضروا بالعربيه، انت من وهران كي طاحت لي بالفرنسي. صح جدي، عندي نتكلم بالعربية. واش ما domaine نور؟ Administration. Dans une école privée. الله يبارك. C'est pour ça elle est francophone, non? Alors نور كاش طياب؟ والله غير مع أهلي هو. شفتي واش طيبتي البارح؟ البارح bon درت لهم un poulet rôti، ودرت بوراك، ودرت الزيتون. قلت لها الله فرحت. امنتي نور، امنتي. Bien c'est bien، واحد يقولنا الله يبارك ولا تحسي جوغ انا درتي عفسه. زيدي زيدي نور. Je suis l'aimée. زيدي ما تخافيش، كملي كملي. فارس احلامك هو يسمع فيك، كملي. واش تعرفي؟ كملي كملي. ودرت سلاطه ودرت مازال des fruits pour le dessert. زيدي كثري، زيدي كذبي، زيدي عفايس من عندك باهي تخيع. عجبت المطلع. ارواح برك نديرهم كاع، ارواح. غير واحد ولا غير واحد. الله يبارك الله يبارك. صافي حبيتي تقولي لنا هكايا غير انت اللي طيبي برك. Oui، كاين غير انا في الدار. تما تروحي انت على بها ما زوجوكش داركم parce que تروحي يموتوا بالشر. حقروني. ولا تروحي معاهم شغل كي تزوجي يديك انت شغل en famille انت وداركم. اليوم واش حطيبي؟ نور اليوم شنو هي وشنو حطيبي اليوم؟ والله اليوم مازال ما داش، donc دوك عندك مع ان شاء الله مع 16 كي نجي خارجه ندير المنيو في راسي نروح direct marché les achats. على حساب جوجل ويوتيوب وام والد. لا لا والله والو، على حسب ال moral كي يكون. يا فاقو يا فاقو. دوكا بصح علاش ماشي عيب ام والد، ماشي عيب. سكتوا سكتوا انتم غير نقول لكم هكا تنوضوا تاكلوني في ثلاثة. سكتوا سكتوا. Alors نور، عندنا un jeu مع نسرين ونعطيو لك ايضا بقاله من عندي ليك وتربحي cadeau في la fin كاع. واش ال cadeau هذا؟ هو ال cadeau بقاله. عندي cadeau واحد. خلاص هيا très bien. لا هو نبداو البقاله ليك تقول يا نور. بداي les jeux. روحي تفضلي. قولي لي واش تخيري نور، يا اما كاين deux jus d'orange. عقل عليها. كاين زوج العاب، يا اما تخيري jus d'orange تاع قارص ولا jus d'orange تاع تشينا. شوفي كاين زوج العاب كيما قالت لك نسرين، يا اما نعطيك deux propositions خيري بيناتهم، ولا نعطيك اللغز، نعطيك لغز وانتيا شوفي واش تخيري. Deux propositions. D'accord. Alors, imaginez, parce que تسحق l'imagination هذه، imaginez. شعرك كبير وماشي شباب، خلينا من هادو. خليها فيه الجمل وزيد. شوفي imaginez راكي في الاسكا، تخرجي بتريكو، استنى تخرجي نكمل. الاسكا تخرجي بتريكو ولا راكي في الصحراء تخرجي ب manteau؟ ما عنده حتى معنى هذه. هذا هو ال jeu حميتشان، هذا انا درتو. هذا مش شربات، ماشي jeu، هذا شربات. معليش روحي. قلنا نحيت لي روحي. لا لا راكي في الاسكا. نسرين قالتها روحي روحي نوضي روحي. راكي في الاسكا، راكي لابسه bustier و short وبلحفه هكذاك تخرجي، ولا راكي في الصحراء لابسه doudoune وتمشي بلحفه. في الصحراء و doudoune ماشي زرقاء. هذه خيرتي. واه بالصحراء. باينة باللي سمينه حابة دير ريجيم. باينة باللي سمينه، باينة باللي سمينه حابة دير ريجيم. اللي لعبوا هاد ال jeu كاين 78% خيروا نفس واش خيرت. لا لا انا خير الاخرى. 22% اللي خيروا الاسكا. انا خير الاسكا. يقول لك موت بالبرد. لا ما انا شوي anti برد. انت حميتك spécial، انت ما نهضروش عليك كامل. لا لا انا نحب الاسكا وقت تجري تبرد تجري. صح صح. doudoune تحت في 75 درجه مئوية. بصح الا كنت سمين وتحب دير la taille كيما المتصلة اللي معانا باينة باللي سمينه ومدوره وحابة دير la taille. نور كلاشك كاع هكا صح كاع هكا. شفتي انت سمينه ولا mince؟ لا لا ماشي سمينه، je suis mince، ما نحملش البرد. Mince انت جاية في ال mince. واه صح ما نحملش البرد. شفتي؟ لا ما ديريش عليه. نور نقرا لك بوقاله مني ليك vu que ما راكيش متزوجة. نور نعم. بوقالتك تسمعي هنا ولا تديها معاك؟ كيما تبغي. نقولها لك هنا ما تديهاش à emporter parce que الا à emporter لازم تخلصي. البقالة تقول مني ليك يا نور، بسم الله بديت وعليك النبي صليت وليكم يا السامعين ويا الغزالة هاد الفال نويت. فال يا فلفال يا مفتاح 7 قفال، أنا نبغيها وهي تموت عليا، وين نمشي يدي فوق يديها، يدي اللي بغالها الخير ربي يعطيله على حسب النية، واللي حب يفرقنا ربي يجيب له 100 بلية. آمين آمين. جاتك على قلبك عجباتك. والله لذيذة. ربي يخليك، ان شاء الله تكون عجبتك البقالة. يعطيك الصحة نور على الاتصال. الله يسلمك. ربي يخليك، يعطيك الصحة، ربي ينورك. merci. بدون اطاله نشوفوا l'agenda الثقافية مع ساره باش نشوفوا وين حبينا نروحوا ولا نقدروا نروحوا معاك يا ساره. Donc نسرين، نعاود نرحب بالمشاهدين تاعنا اللي يسمعوا فينا. كيما دائما نعاودكم باجنده ثقافية تاع اليوم نسرين، elle est un peu variée، un peu riche par rapport les autres jours، parce que la première semaine، voilà، اي بدات تحيا الحاله. Donc نروحوا directement. ما نحزموا ونخرجوا ساره. شوف، اليوم غير حزم. نفطر، نحزم ونخرج. غير حزم وراح. Donc نبداوها مساحة شهداء مقلب العاصمه، كاين رايحين يديروا un disc-jockey pour كاع السكان تما ولا اللي يحب يحضر à partir de 23 ان شاء الله. Donc تبدا le 15 ان شاء الله، du 15 مي، وهي رايحة طيلة شهر رمضان. من الموسيقى في قلب العاصمة مساحة شهداء نروحوا directement لقاعه ابن خلدون. كالعادة جمعية الفخرجيه تاع الاندلسي. الو. دقيقة حميدة، دقيقة كمل برك، دقيقة. حتى نهضر معنا. كمل. جمعية الفخارجية راح تكون حاضرة في قاعة ابن خلدون à partir de 23h30. معليش نشوفوا l'appel ونعاودوا نكملوا. الو. واني نسمع. سمعتيها واش قالت لك ساره؟ لا، ما سمعتها. حزمي وروحي العشيه، حزمي وروحي. disc-jockey اليوم. شكون معنا ومن اين تتصلين بنا؟ شكون؟ معك صالحة من مستغانم. واش رايك صالحة؟ استنى استنى صالحة، دقيقة برك. سارك ما كاين programme مستغانم؟ مستغانم non، ما كاينش. مالا ريحي في الدار، غسلي معاه صالحة. واش راكي صالحة؟ لاباس bien؟ ça va، وانت يا نسرين؟ غاية؟ والله غير ça va، الحمد لله يا ربي، وانت يا؟ الحمد لله ça va، كريم بنوتة. ça va، لاباس الحمد لله، ربي يخليك. اكي معايا في الانستغرام. عاوديها لها، عاوديها لها، باك عجبتني كيف فتحت وجهها تفتح. Bien sûr، c'est ma fille quand même، بنتي، كي تقول لي بنتي ما نعرف وين نكون نفرح، bien sûr، ça fait plaisir والله. تشوف الناس يتبعوك ويحبوك وانت ما تعرفهمش، ça fait plaisir والله، ça me touche énormément. Alors قولي لي صالحه، واش طيبتي ولا شحال طيبي ومن بعد؟ واش راح نطيب؟ Normalement باغي ندير اسكالوب معمر بالفرماج وكاع، مازال parce que راني في الخدمه. Escalope farcie. Donc راني نخمم، ندخل الكوزينة نديسيدي واش ندير exactement. شتي. هي c'est vrai، généralement كي حتى تدخلي الكوزينة باش تجيك l'inspiration. تشوفي واش كاين خضرات، تشوفي واش كاين. تدخلي ça y est. شحال في عمرك؟ صالحه. صالحه، الله يبارك، متزوجه؟ لا، مازال. ربي ان شاء الله. ربي يجيب الخير ان شاء الله. يسلمك، ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. اسمع، اليوم poulet farci. صالحة. راك تاڨريسي حميتها بالعقل. صالحة، كي تخلفي سارة دوك ندور. صالحة. واه خويا، واه، شو قلت لك؟ قولي الصح. واه. هذه poulet farci ماشي شفتيها في الانترنت دوكا؟ ها؟ ماشي شفتيها دوكا في الانترنت؟ واه، وخليت لك ال numéro. ايوا، السلام عليكم. لا لا، هذه poulet farci هذه. La recette حبي يقول لك. هذه escalope farcie. لا لا، مداري نديرها، مداري نديرها. Est-ce que صالحه، est-ce que مالفه طيبي من الانترنت، من les recettes تاع يوتيوب؟ واه، مداري ندي، بصح هذه اللي باغي نديرها اليوم مداري نديرها. ايه، بصح مين شفتيها؟ شفتيها في يوتيوب؟ قديمة على بالي، فيديو قديمة على بالي. لا، هذه عطاوها لي هكا، ما شفتهاش في اليوتيوب، حط كتب. عطاوها لك، سما شغل انت ما عندك والو صالحه. ها؟ ما عندك والو، تما يعطوها لك يا من اليوتيوب. يعني كيفك حابة يجي يخطب انت؟ يرحم بابا. لا عندي، شكون قال لك ما عنديش؟ غير يجي سهله. اي قولي، هضري، او يسمع، هضري، قولي قولي. ها؟ قولي واش تعرفي ديري، قولي او يسمع فيك. يسمع فيا، ça y est، يجي ونطيب له غير اللي يبغى. سهل سهل الحال، ومن بعد كي يجي سهل الحال. غير يجي سهلة كلشي نطيبه له. ان شاء الله، ان شاء الله ربي، ان شاء الله ربي يجيب لك وليد الحلال يا بنتي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. Alors صالحه، نقراو لك بوقاله مع بعض، وعندنا ثاني لغز، نعطوها لغز je pense، لكن سمعي البوقاله، enfin اللغز هو الاول، tu peux؟ D'accord، OK، دوك نشوف. معليش، نبداو بالبوقاله. اعطينا اللعبه، عجبوني الالعاب. روح، هيا لغز، نعطوا لك لغز صالحه. واش تحبي، jus banane تاع تشينا ولا jus قارص تاع المندارين؟ Jus d'orange تاع تشينا. يجي شوية حامض. شوية حامض، خلاص اعطينا حبه شربات مالا. ايا نعطيك لغز صالحه. كنا هذا ال jus دوك اللغز. لا لا، لغز لغز. لغز، نعطيك لغز صالحه. لا، jus. لا لا، لغز، تفضلي. Jus. نعطيهم لك في زوج، ما عنديش problème. واحد. شوفي صالحه، خمي bien. قال لك وشنو هي الحاجة اللي عندها سنين وما تعضش؟ حاجة عندها سنين وما تعضش. سهلة صالحه. اللي يعرفها ما يقولش، اللي يعرفها يسكت. انا والله ما نعرفها، بصح كان نعرفها والله غير نبيع. حاجة عندها سنين. ادخل الانترنت. حاجة عندها سنين تعطل لفعه صالحه، تعطل. لا لا لا، روحي شوفي، ماشي حيوان، هيا باش نسهلها عليك. ايه صح، ماشي حيوان. بليغة. شيء حاجة، شيء عندها سنين بصح ما تعطش. عندها سنين وما تعطش. la musique عجبتني. حاجة عندها سنين وما تعطش. بصح زعما فاش هكاك في الماكلة. شيء قالت لك شيء حاجة، شيء ما تتحركش، صعيب، عبسة يابسة. نعم ما تتحركش، تحركيها انتيا. مشطه. oui bravo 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 برافو. ايه خشينا بزاف صالحه. صالحه او رمضان ما يغلبهاش، ما يغلبهاش. oui بصحتك الاجابة. هيا دوكا ربحتي معنا بوقاله. بوقاله voilà. البوقاله تقول يا صالحه، صالحه يا صالحه، اثنين نبدا l'introduction parce que عجبتني بزاف بوقاله، ما دخلت directement. بسم الله بديت وعليك يا نبي صليت وليك يا صالحه هاد الفن ويت. صالحه يا صالحه، يا حبي الاول اللي ما ننساه على طول الحياة، غير معاك انتي اللي نكمل ونهديلك كل يوم شي وريدات، على جالك انتي كل شي تهون وقابلت جميع البنات، انتي نعشق فيك ونزيد ما نبدلك يا العذراء يا أميرة البنات. الله. خشينا صالحة، خشينا بزاف. شباب بزاف البقالة تاعك، ان شاء الله تكون عجباتك. يسلمك وعجبتني بزاف. ربي يخليك، يعطيك الصحة صراحة على الاتصال. merci beaucoup صالحة، صحة ان شاء الله. ميرسي صالحة، bye bisous، bye bye، coucou، تعالي. يعطيك الصحة صالحة على الاتصال، ونكملوا مع l'agenda الثقافية معك يا سارة. donc نعاودوا نقولوا l'agenda كما كنت نقول لكم. في قاعة ابن خلدون جمعية الفخرجية راح تكون حاضرة بالأغاني الأندلسية تاعها اللي عودت المتابعين تاعها. donc à partir de 22h30 ان شاء الله الابواب راح تكون مفتوحة والدخول مجاني. فيما يخص la Sablette aussi كما عودتكم chaque année دير حفل موسيقي فني يكون بحضور فنانين. اليوم c'est un peu riche، اليوم راح يكونوا 3 فنانين حاضرين. راح يكون plutôt امين سولاي حاضر، لطيفة بن عكوش وهبه مهدي à partir de 22h30. هنايا pour l'accès c'est pas gratuit mais je crois 1000 دينار l'accès. Voilà. Donc من la Sablette نروحوا لطحطحة الفنانين اللي يحبوا الشعبي bien sûr، و je sais bien بلي كاين des fans تاع الشعبي في رمضان بزاف. طاهر زهاني راح يكون حاضر، راح يدير حفل هو كانت donc à partir de 22h في طحطحة الفنانين. طحطحة الفنانين. Donc جديد في هاد l'agenda نسرين، السينما حلت الابواب تاعها. Cool. Voilà. Donc قاعة السينما تاع شراقه اللي حلت الابواب تاعها récemment، حلت une salle de cinéma حلت جديدة. Voilà راح يعرضوا اول فيلم في شهر رمضان الكريم، فيلم Avengers. Voilà c'est à partir de 22h30. Donc من شراقه نروحوا directement لقاعة ابن خلدون، راح يعرضوا فيلم Dumbo à partir de 22h كيف كيف. Mais هادية c'est pour le 15 ماي ان شاء الله. Donc كاين الافلام راح تتواصل هذا العروض ان شاء الله. Donc باش نختموا l'agenda تاعنا، راني خلاص اليوم غالبني. باش نختموا l'agenda تاعنا bien sûr لازم نختموها ببرنامج للاطفال. اليوم في غابه الخروب تاع عين الله راح يكون برنامج منوع للاطفال ب les clowns، les musiciens et tout، les كيما نقولوا حنايا des parties هكا de magie. Donc ما عليكم غير تدوا ولادكم وتروحوا à partir de 23h ان شاء الله يبداو العروض. انا ما عليا غير نقول لكم بقاو اوفياء البرامج الثقافية، راح نجيبوا لكم دائما جديد bien sûr. Voilà كل يوم حطلع علينا بالبرامج الثقافية اللي bien sûr نتقاسموها مع بعض ومعاكم انتم باش وما تروحوا وين حبيتوا وتبدلوا شوية الجو. كانت مقبله تهضر على السينما، على الفيلم Avengers هذاك. Alors الكامل اللي يحبوا les films تاع les super-héros كامل هذوك c'est pas. du tout mon truc. هذا انا نحب كاع les genres تاع les films، انا نحب كاع les genres تاع les films، oui. هذاك فيلم Avengers c'est اخر جزء من السلسلة تاع Avengers، اخر جزء هذا هو الاخر، وما كاش كامل في les sites اللي يحبوا يشوفوها منا في les sites. راح تكون حوست عليهم كامل في شراقه، نعاودوا نذكروهم. قاعة شراقه. شحال l'accès؟ C'est gratuit l'accès. Ah, c'est oui, bien. C'est gratuit. C'est pour la première fois. Première fois, exactement. C'est premier Ramadan, oui. البنات. نعم. خليتوها خلاص، كملتي انت l'agenda تاعك؟ عندنا اتصال. مع Non. انا رايح نعطولكم. C'est bon، خلاص الوقت ديالك حميتة. خلاص وقتكم انتم ثاني. احنا ثاني، oui. دوك نختموا، oui، نختموا مع بعض. يعطيك الصحة حميتة، ربي ينورك. دقيقة دقيقة برك. Allô، bonsoir، bonjour. Bonjour. Ça va مالك؟ Ça va، الله يهنيكم. Tranquille؟ الحمد لله، tranquille تاع les Marseillais. Ouais، تاع les Marseillais، voilà، صار عليك، moi je touche le truc. صحة رمضانكم. الله يسلمك. Soyez bienvenus ici au bled. Oui. علاه هي منينها؟ مارسيل. اه مارسيل، OK. واش راكي؟ والله الله يهنيك. Ça va؟ Oui، نسرين. Ça va؟ Ça va الحمد لله، وانتي؟ الله يا حلاوله، واش راكي؟ Ça va مالك؟ الحمد لله، كي مليحه؟ والله غير ça va الحمد لله، بخير وعلى خير. كي نكون معاكم je suis très contente. ما حنا ولا صح مالك. ونستنا. مالك، بصح هذه تاع حلاوله، ما قولي لي تشوف. Je sais pas، انا في اللعبة بصح. قولي لي حكاية. كاين غيرو منها بزاف. يا عمري، ah oui. يا صح، c'est vrai. هذه on peut pas plaire à tout le monde. Les fossiles. اللي حضرتي كي les fossiles حطيبهم اليوم شطيطحه. ايه، شطيطحه، fossiles راهم حيين، ماك تشوفيهم يزغدوا وحدهم. Oui، enfin كنا نهضروا، بدينا l'émission ب les commentaires les négatifs اللي بعثوهم لنا في la page، donc الواحد يقول ربي يهديهم وخلاص. امين. هذا ما كان، اللهم اجعلنا من المهتدين. Et on peut pas plaire à tout le monde مالك، on peut pas plaire à tout le monde، impossible. Oui، c'est vrai. قولي لنا مالك، انت متزوجه؟ نعم. الله. Vous avez des enfants؟ Oui، عندي fille en Algérie، ودوكا راني enceinte. الله يبارك. مبروك، وقفه سهلة ان شاء الله. اكي en quel mois؟ يا رب، 8 mois. ما ان شاء الله، ان شاء الله ربي يعطيك وقفه سهله. كيفاش راكي تجوزي رمضان مع la grossesse؟ Bon، هذا le premier رمضان، mais مالك. Ça va الحمد لله. مالك، ايه، راني رايح الزربي، خلينا نروح. رايح. واش حتجيبي؟ في fossile. قولي لي، طفل ولا طفله؟ وليد ان شاء الله. سميه على اسمي. OK، او درتو له كاع اسم، لازم نوليتكم في السعودية ندير له بيت famille وحده spécial. لا لا، انا نقول لك سمي على اسمي، تشوفي كيفاش. يولي لك حميتشه محمتش. يولي محشي. لا لا، سميه احمد، احمد. احمد. احمد يا حمدان. ايه، قال لك كل ما حبد ما حمد وعبد، وش بيك هذا؟ صح، c'est vrai، ان شاء الله، اللهم ولك الحمد، الحمد لله. اكي قلتيها وراكي صايمه، اكي صايمه ولا كي فاطره؟ صايمه. ايه، تسمى. هنا ياكلوا، هنايا ال médecin يقول لك enceinte، لا. لا لا، معليش، بصح normal هي كي تكوني enceinte ما تقدري، c'est normal، c'est normal، عادي، ما فيها والو، عندك حجه. ربي قال لك، ربي قال لك كي تكون مريض ولا تكون عفسه ولا هكا تقدر تفطر وتعاود تخلف، normal. C'est vrai، oui. انا كان ماذا بيا راني enceinte دوكا نفطر. وينه؟ شفتي، وقولي لي برك مالك، انت وقدرتي تصومي بعيد على بنتك، vu que كي قلتي لنا بلاي في Alger؟ Bon، c'est pas évident، mais ربي سبحانه عز وجل يعطيك واحد الرحمة كي تكوني قريبه ليه، tu peux pas t'imaginer، سبحانه. صح. الحمد لله. الحمد لله يا ربي. Les premiers temps، oui، 4 mois et demi، oui، كنت souffrance. عندها بزاف من اللي مايش معاك. اه، ومن بعد après شفتها ونحيت هذيك الحرقة تاع الغربه، après عاودت وليت طلعت، كي طلعت الحمد لله. الحمد لله يا ربي، ان شاء الله تعاودي تلاقاي بها وتولي لحضنك كما يقولوا. Alors مالك، نعطيو لك un jeu مع نسرين وبقاله مع ساره. D'accord. D'accord. نعطيك لغز مالك، اكي واجدة؟ راسي مدوخ، معليش. سهل سهل سهل، عم بالي تقدري له. ان شاء الله، باذن الله. Alors، وشنو هو الشيء الذي اذا دينا منه، معناتها اذا اخذنا منه. كبر، كل ما ندو منه يزيد يكبر اكثر. شنو هذا الشيء؟ عفسه، شيء ناكلوها نشربوها؟ Non non non، شيء حاجة ندو منها، كل ما دينا منها تكبر. Voilà، donc حاجة تدي منها تزيد لك، تزيد تكبر. Voilà. اعطيلها un petit indice معليش. حاجة ديريها بيدك. عندك مالك الفيزا هذه. لا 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 لا. ايوه وشنو هي؟ حفره. Oui، كل ما تحفري زيد تكبر. زيد تكبر، c'est vrai c'est vrai. ما جبتيهاش، ما جبتيهاش في الحفرة. لازم. Pardon ملاك. لا. C'est pas fait exprès, والله c'est pas fait exprès. Et pourtant Nesrine, Nesrine c'est Nesrine, hein. Bon ملاك، نعطيو لك بوقاله معاك ساره. Donc عقدي ونوي بوقاله راح تمدها لك ساره، ما كان جات نسرين بالك ما صارت ما باب اللي صار ما كانت تعقد. لا لا تعقد، لا ديري النية. لا، à chaque fois نقول جيبي بوقاله توعي ونساهم، donc c'est bien dommage. تفضلي. C'est bon، عقدتي يا ملك؟ عقدت. OK. بسم الله بديت وعلى النبي محمد صليت، وليك يا ملاك هاد البوقاله نويت. مشيتي مشيه زهريه، فات وصلت شبان عليا. الاول قال لي من صابك ليا، والثاني قال لي من صابك حلالي، والثالث قال لك من صابني الارض وانت تمشي عليا، والثالث قال لي من صابني الارض وانت تمشي عليا. يا خ الله، هذه تسمى مالك انت راكي enceinte كي تقولي لا الله الله. بصح وكي تحوسي على ثلاثة واه passe-moi ton mari، passe-moi ton mari. C'est bon وداني الاخرين راهم en attente. شفتي مالك، ربي يبقي يستر عليكم ان شاء الله. ان شاء الله، امين. ربي يعطيك وقفه سهلة ان شاء الله. الله يحفظكم. الله يعطيك قعدة سهلة مالك. ان شاء الله العقوبة عليك ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. ربي يخليك مالا، يعطيك الصحة. صحتك. ربي يخليك. Bye bye. ربي يخليك. Bon carême، bon carême. Merci، bye bye. Bye bye، مع السلامة. Merci، bisous، coucou. يعطيكم الصحة، يعطيك الصحة حميدشة في العائلة التقنية. خلاص نسرين والله غير راهي ساعة يا نروح. إي c'est bon نختم. يعطيك الصحة حميدشة، قلت لك. علاه وشنو؟ ايا صحة، يعطيك الصحة وحيد نسرين، يعطيك الصحة. Merci beaucoup سي، يعطيكم الصحة كامل، يعطيك الصحة حميدشة، بقى على خير وصحة. J'espère وقول لنا كيفاش جاو les fossiles ب la sauce. اسمعوني، j'espère ما تزعفوش عليا ياك سارة. Non. Bon نسرين normal، هذيك موالفتني انتوما. انا والفتك حميدشة، راني جديدة معاكم mais والفتك خلاص c'est bon. انت كملك رمضان، c'est pour ça ندور عليك عباك شغل parce que غالبك رمضان. ال plaisir تاعك نلعب لك على ال moral. فهمتك ولا غير normal كي العسل. انا ça va، انا اللي مهنية شوية، ça va ماهوش يدور بيا بزاف. لا لا نسرين مازال ايامات، انا 6 ايام مازال طويل، انا نكمل هذه 15 jours 15 jours نكمل معاها. او première mi-temps مازال deuxième mi-temps. وانت النهار طويل عباك باللي تخلص عليك. ولا غير normal حميدشة كي العسل. ربي يحفظكم، صحة فطوركم. ميرسي، صحة فطورك حميدشة. وخلاص. وبعث لنا فوتو تاع البوزلوف كي طيب. Non بعث لك هكاك مشوط هكاك. لا لا كي طيب كي طيب. Voilà، يعطيك الصحة سارة. يعطيك الصحة نسرين، يعطيك الصحة نسرين وحميدشة. نعاودو نحيو كانت واحد في العارضة التقنية. يعطيكم الصحة انتم راكم تشاهدوا فينا وتابعوا فينا عبر راديو شمس FM. نقول لكم بقاو اوفياء لينا، ان شاء الله تكونوا جوزتوا سويعة خفيفة واستفدتوا معنا وضحكتوا bien sûr معنا. Exactement، يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة انتم مستمعينا. ان شاء الله نكونوا كنا خفاف وظرف عليكم. ضربكم موعد غدوة ان شاء الله في نفس القناة. تبقوا على خير يا ناس الخير. Bye bye.